السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم. نتمنى تكونوا إن شاء الله بأحوال طيبة إن شاء الله يا رب العالمين. قبل ما نبداو الفيديو شاركوا معنا، ضربوا على الجرس باش توصلوا إن شاء الله بكل ما هو جديد. موضوعنا خوتي خواتاتي هاد اليوم وهو بغيت نشارك معكم واحد التجربة، ألا وهي المشكل تاع الشخير بالنسبة للرجال. الأغلبية اللي كيشخروا هو الرجال، وهو المشكل اللي عندي أنا حاليا مع الزوج ديالي. كتعرفوا الشخير اللي عنده عوامل كتيرة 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 بزاف، والعامل الأساسي اللي فيها وهو كيقولوا له الجيوب الأنفية، لا يكون فيها شي مثلا شي خلل ولا شي مرض، ولا تكون عندها التهابات ولا شي حاجة. الحمد لله الزوج تاعي انا دار جميع تاع لي كونترول، وجميع مشى عند الطبيب ودار لي كونترول، الحمد لله ما كاين حتى شي حاجة. العامل الوحيد اللي قال لي وهو التعب. الواحد كتعرفوا ملي كيكون في العمل بزاف، وواحد لو ستريس، وواحد ما كايناش الراحه، واخيرا فينالمون ملي كيمشي ينعس راه كيكون واحد التعب قوي قوي قوي. لذلك الشخير تاعو ما كذبش عليكم، الشخير تاعو كي كان قوي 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 بزاف. لذلك الطبيب تاعو خرج لي شي ادويه، او الادويه ما نكذبش عليكم الادويه ما جابت لينا حتى شي فائده. لذلك انا بقيت كنبحث وكنسول، ومشيت كنقلب في كي كنقولوا مواد طبيعيه ناتورال تاع جدودنا، اللي قلت ضروري ضروري ما غادي تكون شي حاجه صحيه، ما كاين ما احسن من الحاجه الصحيه. الوغ اخوتي، الحاجه الوحيده اللي عجبتني وقلت نشاركها معكم بالنسبه للناس اللي عندهم هذا المشكل هذا، راه كي كتكون الفئه الطرفين، نقولوا الشخير عندنا فيه مشكل، سواء الذكور او الاناث. ما تقولوش مثلا الذكور هما اللي عندهم هذا المشكل هذا، كاينين حتى الاناث اللي عندهم هذا المشكل، كيشخروا سيدات بزاف بزاف بزاف. ولكن الأغلبية نقدروا نقولوا مثلا 60% ذكور، و40% نقدروا نقولوها بأنها سيدات. الوغ واحد التجربة جربتها، الحمد لله الحمد لله لقيتها هي فيها فائدة وعجبتني. لذلك كتعرفوا أنا فيديوهاتي دايما كتكون عن تجربة، ولذلك كنبغي نبارطاجيها معكم. ألا وهي أخوتي هاد اللاصق هذا. هانتوما كتشوفوا السميه تاعو، بغيتو تجربوه جربوه، علاش لا؟ جربوه وشوفوا. كل واحد يقدر، مثلا انا الزوج تاعي لقى فيه فائده، يقدر واحد اخر ما خرجتش ليه بنتيجه اخرى. هذا هو، هادو لصاقات انا غادي نوريهم لكم. هذا الكتيب تاعها غينومير، كتباع في لا فارماسي، كتباع في الصيدليات، كتباع في محلات بارافارما. عندها مازال. قلبوا نتوما عليها، هانتوما شوفوا، خذوا ديروا لها سكرين وقلبوا عليها. سيما سميتها رينومير، هي هذه تاعت هي مكتوبه فيها زعما الالتهابات الانفيه، ولكن ما كتصلح حتى هادشي تاع الشخير. هما هانتوما عباره عن لاصقات او لصاقات بحال هكا، بحال السباغادغا. انا واخا ماشي مشكل غادي نضيعو في وحده، ولكن ماشي مشكل. هانتوما كي كتشوفوا معايا، هذه هي. شوفوا الستيل تاعها، شفتوا بحال سبارادرابو. هي هذه. قبل ما واحد غادي ينعس، قبل ما ينعس انا كيديرها الزوج ديالي في الانف ديالو بهذه الطريقه هذه، بحال هكذا هكذا، بهذه الطريقه. كتورك عليها هكذا مزيان، سمعتوا معايا؟ كتورك عليها مزيان بهذه الطريقه باش تلصقك مزيان صافي وكتنعس. هاد اللصقه خوتي هذه كتساعد على يدخل الهواء للانف ديالك. هاد اللصاقات هادو دابا الحمد لله. هذا دابا تبع هاد الصاقات هادو، تبعهم دابا، او شرائط كيف بغيتو تقولوا نتوما. هاد الشرائط هادو تبعهم دابا الشهر هذا، والحمد لله. انا لاحظت هو دابا راه كينعس، ولكن انا اللي كان المشكل اللي عندي انا اللي ما كنقدرش ننعس. انا هذا هو المشكل، لان الواحد كتعرفوا راه الشخير راه شي حاجه صعيبه اللي انك ما كتخليكش تنعسي. واحد كيكون كينوض، هو كي كنقولوا كينوض 100%، ولكن الطرف الثاني راه كينوض لانك ما نعستيش. شي حال الناس راه كي كنقولوا الناس شي حاجه مهمه. الوغ كي قلت لكم اخوتي، هذه غادي تعملوها في الانف تاعكم بهذه الطريقه هذه كي وريتكم. هذه الطريقه هذه صافي كتساعد على دخول الهواء، دخول الاكسجين للانف تاعك، وكتخليك كتنعس بواحد الطريقه هائله. والطريقه تاع النعاس دائما تكون بحال هكذا.
يا اما على الجانب اليمين او الجانب اليسار. عمركم ما تنعسوا وكنقولوا وحنا كنشوفوا مثلا، حنا كنشوفوا في السماء، لا، ضروري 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 يا الا الجانب اليمين او الجانب اليسار. هادو هما الشرائط اخوتي. انا كنصح بهم، جربوهم وردوا عليا الخبر، لانهم والله لا زعما لقيت فيهم واحد التحسن بزاف بزاف بزاف. هذه من ناحيه. الوغ قلت لكم ماشي مشكل، دابا ضيعت لي واحد واحده ماشي مشكل. الحاجه الثانيه خوتي اللي لقيت واحد العلاج طبيعي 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 وعجبني عجبني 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 بزاف. ان شاء الله دابا من غادي يكمل ليا هذه غادي صافي يبقى ان شاء الله على هاد الطريقه هذه، الا وهي زيت الحبه السوداء. كتعرفوا خوتي كلكم زيت الحبه السوداء راها شي حاجه ماشي نقول لكم تاع جدودنا واي حاجه الحبه السوداء كندخلوها في الماكله، كندخلوها في الوجه تاعنا. الحبه السوداء شي حاجه شنقول لكم انكرويابل. هاد الزيت هذا اللي بقيت كنبحث وبقيت كنقرا عليه، لقيت فيه زعما عجائب وعجائب. الطريقه تاعتي البنات كل وحده تشوف المحل تاعها اللي قريب ليها وتشري منه الزيت الحبه السوداء. ها انتم كتشوفوا كنحلو بهاد الطريقه هذه. كنحيد ليه هذه الا بغات تخرج ليا، خلاوها دابا اون ديريكت، هادي مشكل ماشي مشكل ماشي مشكل. انا كنحل ليها هذه تاعتها وكندير ليها هاد الطريقه هذه. هانتوما اخوتي اون حليتها، ما كنسدها مزيان. هادو انا كناخذ هاد الطريقه تاعتي، كناخذ ليا واحد لو تروك بحال هذا كي كتشوفوا فيه هكذا عندي. كناخذ فيها البنات هكذا. شوفوا معايا وركزوا معايا شنو كندير. كناخذ ليا مثلا هذه كنعمرها وكنقطرها ليه اون فوا كيمشي الواحد غادي يمشي ينعس، كنقطرها ليه في الانف تاعو، كندير ليه بحال تقطيره تقطيره تماما تقطيره، وكنديرها ليه في هذه اولا، وهذه من بعد كندير ليه هنا 3 القطرات، ومن بعد 3 القطرات وكيبقى هاز راسو. الراس تاعك محني بهاد الطريقه هذه. بحال هذا كندير بحال هكذا 2 3 و4 اسمحوا لي 3 النقاط قلت لكم في كل فوسه نصف، في كل هنا وهنا في الجيوب الانفيه كي قلت لكم، ويبقى هاز راسو باش يمشي ليه السائل تاع الزيت تاعنا، يمشي ليه يدخل مع الانف تاعو مزيان. اون فوا كيحس براسو صافي كينعس. هذا هو البنات. انا كنصح به، كنصح بالزيت الحبه السوداء. هذا هو علاج، اش نقول لكم، علاج سحري اللي جربته الزوج تاعي ولقى فائده. نقدر نقول لكم الفائده تاعته خياليه رهيبه. هذا الزيت هذا للناس اللي عندهم هذا المشكل هذا، تستعملوه كقطرات كي كنقولوا حنا بالعربيه كتقطيرات للانف تاعكم. الناس اللي عندهم هذا المشكل هذا شفتوا انا كنستعمل بحال هكذا. اللي بقى ليا كنعاود نرجعو، كنغلق ليا هذه تاعتي باحكام باش ما تعاودش دير ليا هكذا. وخاصنا نحافظ عليها لان هادشي ما هنا في اوروبا هنا غير متواجد. كاين شي مناطق متواجد، بالنسبه لي انا في المنطقه اللي عايشه فيها هادشي ما كاينش. ها انتم ساليت منو ندهن به وجهي، راه شنو نقول لكم، زيت الحبة البركه راه شي حاجه روعه للجسد للبشره لكل شيء. لذلك اخوتي هذا هو الفيديو تاع اليوم، وبغيت نشاركه معكم. وكتعرفوني انا مع البارطاج كنبغي نشارك معكم التجربه تاعتي. لذلك هذا هو المشكل اللي كان عندي، والحمد لله اللهم لك الحمد في هذا النهار لقينا الحل تاعو. لان حل زعما مشكل صعيب لان واحد ينعس واحد ما ينعسش، راه مشكل لاش نقول لكم، راه الناس مجربينه. لذلك اخوتي جربوا لكم، هذه هي الاولى. شوفوا هي هذه، هادو شرائط عباره عن شرائط ضد الشخير، كيساعدوا على تقليل من الشخير. ما ساعدتكمش جربوا لكم زيت حبة البركة، هو العلاج السحري. نتمنى اخوتي تاع الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. شاركونا في القناة وما تنساوش لي لايك. الوغ مع السلامة.